اجي لهنا ولدي، قرب حدايا. اسمح، اليوم عمك بوشعيب ما جايش يعاود لك خرافات ديال جحا. اليوم غادي نهضروا سيريو، غادي نهضروا على الإعاقة الصحيحة والسلاح الثقيل. حنا دابا في شهر جوج ديال عام 2026 والمغرب قرر يقلب الطابلة. قبل ما ندخلوا في التفاصيل المملة، هاك رؤوس الأقلام ديال حلقة اليوم، سجل عندك. أولا، ميزانية الدفاع لهذا العام طرطقات الدنيا، وصلت ل 157 مليار درهم. ثانيا، ما بقيناش غير كنشريو، ولينا كنصنعوا. الدبابات والمدرعات غاديين يتصايبوا هنا في بلادك ابتداء من هذا العام. ثالثا، مدينة بن سليمان ولات عاصمة الدرونات لي درون في إفريقيا بشراكة مع تركيا وإسرائيل. رابعا، شراكات عالمية مع أمريكان والهند باش نوليو قوة إقليمية. إيوا دابا طلق ليا ودنيك، وجد كاس ديال اتاي مشحر، واجي نفصلوا هاد الشيء طرف بطرف. نبداو باللي كيهم الجميع، الفلوس. شوف سيدي، قانون المالية لهذا العام 2026 خصص مبلغ خيالي للدفاع، 157.171 مليار درهم. باش تفهم الفرق، في 2019 كنا يلاه في 96 مليار، وفي 2025 كنا في 133 مليار. يعني هذا العام زدنا بنسبة 17.6%. هاد الزيادة لاش كتصلح؟ ماشي باش نديروا الحفلات، هاد الشيء باش نشريو أنظمة سلاح متطورة، نطوروا لاغير إلكترونيك، نصلحوا الدفاع الجوي، وأهم حاجة نمولوا الصناعة المحلية. الدولة بغات تحقق الاستقلال الاستراتيجي، يعني لو قعات شي رويلة في العالم نكونوا قادين براسنا. ولكن الفلوس بوحدها ما كافياش، خاص القانون. المغرب طلق مرسوم خطير سميتو 10/20، خاص بمعدات الدفاع والأمن. زيد عليه ميثاق الاستثمار. شنو كيقول عمك بوشعيب في هذا الشيء؟ كيقول لك الدولة دارت عرض همزة للشركات الكبرى، اجي يا شركة بني عندي المصنع، نعطيك الأرض، نقص لك الضريبة، نحيد لك الديوانة، ولكن بشرط تعلمي ولاد بلادي التكنولوجيا. وفعلا تمت الموافقة على 10 ديال المشاريع صناعية جديدة باستثمارات وصلت ل 260 مليون دولار. هذه المشاريع بوحدها غادي تخلق، اسمع مزيان، أكثر من 2500 فرصة عمل مباشرة. وكاين 2 مناطق صناعية خاصة بالدفاع غاديين يكونوا واجدين 100% قبل ما يسالي هذا العام 2026. دابا ندوزو للمعقول، لو سوليد. شنو هي هذه المشاريع اللي كنهضروا عليها؟ 1. الدبابات المغربية. ابتداء من هذا العام المغرب خدام على مشروع إنشاء مصنع لإنتاج دبابات قتالية. الهضرة كتدور على شراكة مع الهند باش نصايبوا نسخة مطورة من دبابة أرجون، يعني غادي نوليو نشوفوا ماد إن موروكو مطبوعة على الحديد الثقيل. 2. وحوش برشيد. في مدينة برشيد شركة طاطا الهندية غادي تحل مصنع كبير. اشنو غادي يديروا؟ غادي يصنعوا مركبات مدرعة 8/8 سميتها واب. هذه ماشي بكوب ناقلة البصل، هذه مدرعة قتالية، وجزء كبير منها غادي يمشي للتصدير. 3. مدينة بن سليمان ولات عاصمة الدرونات. بن سليمان شركة بايكار التركية اللي مولات الدرون المشهور تيبيدور غادي تبدا الانتاج عندنا هذا العام، وماشي غير هي، حتى الدرون العملاق اكينشي. وزيد عليها شراكة مع إسرائيل باش نصنعوا درونات بلو بيرد. المغرب بغى يولي رقم 1 في إفريقيا في حرب المسيرات. 4. صيانة الطائرات وقطع الغيار. شركة لوك هيد مارتين ديال الميريكان اللي كتصايب F-16 حلات مركز صيانة في بن سليمان، يعني الطيارة ملي تخسر ما بقاتش تمشي لتكساس، غادي تصايب حدا الدار البيضاء. وشركة سافران الفرنسية غادي تبني مصنع لأنظمة الهبوط قيمته 280 مليون أورو. المغرب فهم اللعبة. شوفوا الشركاء ديالنا كيفاش منوعين. الولايات المتحدة حليف قديم، صيانة وتطوير الF-16. إسرائيل خطة عمل لعام 2026 فيها دفاع جوي وحرب إلكترونية. تركيا شراكة صناعية في الدرونات والذخيرة. الهند دخول قوي في صناعة الدبابات والنقل العسكري. هذا الشيء كيسميوه لا فورس انتيليجنت، كناخذوا التكنولوجيا من عند كل شيء باش ما نبقاوش تحت رحمة حتى واحد. ولكن سيدي باش نكونوا واقعيين، طريق مازال فيها الحفاري، كاين تحديات، تكنولوجيا غالية، وخاصنا لي زانجينيور والتقنيين المغاربة يكونوا واجدين باش يسيروا هذه المصانع، ماشي نجيبوا المصنع ونجيبوا معاه الخدامة من برا. زيد عليها المنطقة ديالنا فيها صداع الراس، والجيران الله يهديهم، داكشي علاش المغرب مضطر يصرف هذه الميزانية الكبيرة. رأي عمكم بوشريب. شوف صراحة ملي كتسمع بلادك غادي تبدا تصنع الدبابات وتصدرهم كتحس بشوية ديال الفيرتي، الفخر. كنا كنستناو قطع الغيار تجي في البابور، اليوم غادي نصايبوها في الدار البيضاء. غير هو طلب واحد عندي للمسؤولين، ملي تصايبوا ديك الدبابة عافاكم ما ديروا ليها موتور كياكل المازوت بزاف، راه المازوت وصل للعظم عندنا. مهم المغرب غادي في طريق صحيحة باش يولي قوة صناعية، وهذا الشيء كيخلق فرص شغل للشباب اللي قاري وواعي. ايوا هذا الشيء اللي كاين يا جماعة،
اخبار كتفرح وفي نفس الوقت كتبين ان العالم ما بقاش فيه اللعب. وانتوما شنو بان لكم في هذه المشاريع؟ واش كتشوفوا ان المغرب يقدر ينافس الدول الكبرى في صناعه السلاح مستقبلا؟ خلي لي رايك في التعليقات لتحت، وما تنساش الى عجبك الفيديو دير لنا واحد لايك كبيره واشترك في القناه باش يبقى يوصلك الجديد ديال عمك بوشعيب. يلا تهلاو والله يعاون. C'est fini.